ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة في صميم القلب محلها، والله أحق بها وأهلها. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وأسوتنا وشفيعنا يوم القيامة محمد رسول الله أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا بين يدي عذاب أليم. ألا إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وخير الأعمال ما نفع، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. أيها الأخوة المؤمنون، أيها الناس، توبوا إلى ربكم قبل أن تموتوا، وبادروا بالأعمال الصالحة قبل أن تشغلوا، وأصلحوا الذي بينكم وبين ربكم تسعدوا، وأكثروا من الصدقة ترزقوا، وأمروا بالمعروف تحصنوا، وانهوا عن المنكر تنصروا. واعلموا أن أكيسكم أحسنكم ذكرا للموت، وأن أحزمكم أحسنكم استعدادا له. ألا إن من علامات العقل التجافي عن دار الغرور، والتزود بسكن القبور، والتأهب ليوم النشور. فطوبى لمن سمع ووعى وحقق ما ادعى، ونهى النفس عن الهوى، وعلم أن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. اللهم صل وسلم على سيد الأولين وسيد الآخرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سوف نتحدث في هذه الدقائق المعدودة بإذن الله، والتي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في هذه الدقائق حتى نستفيد، وحتى أن نستخلص العبر، وحتى أن نأخذ الدروس ونصلح المفاهيم لكي ننطلق انطلاقا جديدا، نراجع أنفسنا، نراجع علاقتنا مع ربنا ومع الرسول صلى الله عليه وسلم. لن أتحدث عن قصة المولد كما جرت العادة، ولكني سأتحدث عن قضايا أهم تتمثل في شخصية النبي صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل ما قلنا نحن نحب ديما غالبا هو أن نصدق المفاهيم، لأن مصيبتنا احنا الآن في العهد هذا، في العصر هذا، في الزمان هذا، مصيبتنا الكبرى هي إصلاح المفاهيم، مفاهيمنا للدين وتصوراتنا وعقيدتنا انقلبت رأسا على عقب، ولن نفهم كل شيء بالمطلوب. هذه مصيبة، ولهذا من منطلق هذا
هذه المفاهيم حتى الإنسان يخرج من الدرس ولا يخرج من الخطوة وعنده مفهوم جديد، المفهوم الصحيح اللي يسمى نعمل به. في خطم التقاربات والتجاذبات نحتفل بمولد رسول الله، لا نحتفل بدعة مش بدعة، ليش ندخل في الموضوع هذا؟ نحن في درس سنتحدث عن علاقتنا بهذا الرسول عليه الصلاة والسلام. شاف نصوص آية رب يقول في سورة القصص: لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. ويقول في سورة يونس: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. مرة يقولون لا تفرحوا إن الله لا يحب الفرحين، ومرة يقولون قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. شو معنى هذا؟ معنى أنه فما فرح مذموم ممنوع، وفما فرح محمود النجم مفضول. والإنسان المسلم باش يفرح بنعمة الله وبرحمة الله. والفرح بتاعنا السؤال مش نطرحه كيف نفرح ومتى نفرح وبماذا نفرح، باش نفرح وكيفاش نفرح ووقتاش نفرح ولا ما نفرحش. يجب نفرح، ولكن الفرح هذا يجب يكون الفرح هذا كما يحب الله ورسوله. يقول رب سبحانه وتعالى يقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فالرسول عليه الصلاة والسلام أرسله الله رحمة للعالمين. ورب يقول لنا: قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا. نحن نفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم. الفرح اللي مش نفرحوه والفرح اللي يلزمنا ما نفرحوش، هذا هو اللي يلزمنا ناخذه. نفرحوا ولا ما نفرحوش؟ نفرحوا، ولكن كيف نفرح؟ ما نفرحوش علاش ما نفرحوش؟ لابد ان نحدد المفاهيم. رب سبحانه وتعالى يقول: إن لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بشرية بعثة النبي عليه الصلاة والسلام كانت في ضلال، تعيش في ضلال دامس، في ضلال واضح بين، واضح للعيان، فوضى، ظلم، أخلاق منحطة، فوضى تعيش البشرية قبل بعثة النبي عليه الصلاة والسلام. فبعثة النبي غيرت الموازين وغيرت سنن الكون تغير. إخوة الكرام، نحن نقرأ القرآن ونقرأ أحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام، وكل عام يقولوا له مولد نفرحوا نشريوا الزكوك نشريوا الحلويات ونذكروا ونمدحوا الرسول عليه الصلاة والسلام بالقصائد والمديح. وبعض القصائد فيها غلو وفيها إطراء للرسول عليه الصلاة والسلام، لا يجوز. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد الله ورسوله، قولوا عبد الله ورسوله. ذلك الأعرابي الذي جاء قالوا: يا رسول الله ما شاء الله وشئت. غضب النبي، قالوا: أجعلتني لله ندا، إنما أنا عبد الله ورسوله، قل ما شاء الله ثم ما شئت. رسول الله هو عبد الله ورسوله. ذلك الأعرابي الذي عندما رأى النبي صلى الله عليه وسلم وارتعش قالوا: هون عليك يا أخ الحرام، إنما أنا ابن امرأة كانت تأكل القديد في مكة.
صلوا على رسول الله. كيف نفرح برسول الله؟ هل هو اليوم هذا نتذكر فيه الرسول عليه الصلاة والسلام؟ هل احتفالنا بمولد النبي عليه الصلاة والسلام هو في يوم اليتيم في السنة، مع أن نتفكر الرسول كان في نهار في العام نتفكر الرسول عليه الصلاة والسلام، أو يزدنا نتفكره كل يوم؟ الفرح بتاعنا بمولد النبي صلى الله عليه وسلم يجب أن يتوفر فيه أمور هامة وهامة جدا، لأن محبة النبي عليه الصلاة والسلام هي أصل عظيم من أصول الدين. اللي ما يحبش النبي صلى الله عليه وسلم مؤمن ولا مش مؤمن؟ ليس بمؤمن، لأن كلمة الشهادتين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. تحبوا ربي ولا تحبوش؟ شكون ما يحبش ربي؟ كلنا نحب ربي. شكون اللي يتبع الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قداش من واحد يتبع في الرسول، يتبع في منهج الرسول، يحب الرسول، يطيع الرسول، يسمع كلام الرسول، يوقر الرسول، يحترم الرسول عليه الصلاة والسلام، ينصر الرسول. قداش من واحد؟ قداش من واحد؟ إن شاء الله الأمة الكل إن شاء الله نكونوا كلنا نحب الرسول، ننصروه ونحترموه ونوقروه. هذه محبتنا للنبي عليه الصلاة والسلام. محبتنا للنبي عليه الصلاة والسلام ما يجناش تتمثل في سبب بعض القصائد وأكل العصائد. هذا يكفي ولا ما يكفيش؟ ما يكفيش. مش هذا الفرح، مش هذا الفرح. فرحنا بنبينا صلى الله عليه وسلم. الرسول هو ذلك النور الذي أرسله الله لنا ليضيء لنا الطريق. مش ناكلوا معصيدة ونزغرتوا وننتخ شوية قصائد ونقرأوا الوردة ونقرأوا المولدية وكي نرسلوا في المولدية يدخلوا يوم ميلاد الرسول عليه الصلاة والسلام عندهم العادة السيئة أنهم يخونوا. هي عقيدة سيئة لأنهم في كيف بدأت العادة هذه أنهم يعتقدون أن النبي حضر ولهذا يقومون له إجلالا. هذه بدعة خطيرة نكرر بها، لا يجوز. فما الناس لما تبدأ قاعدة في مجلس ويخلوا راسها فارغة راس تشكرها هيك قالوا راس الرسول يشيرها في حياته. واحد مرة يخطب في خطبة فهو في الخطبة يقول السلام عليك يا رسول الله. بعد ما سألوه قالوا لماذا قلت السلام عليك يا رسول الله؟ قال أنت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم داخل المسجد فسلمت عليه. جبتها خير شيئا بدعة الخرافات والخزعبلات. هل محببك للدين؟ أنا نشوف الرسول في اليقظة والرسول داخل دواء بعد خليله راسه مشرد. هذا احتفالنا بالنبي وهذا حبنا للنبي. هذا مش هذا مش حب، هذه خرافات وضلالات وزيغ وانحراف عن طريق الله ورسوله. يحب الرسول نعمل هذا ولا ما يحبناش؟ يحبناش. يحبنا نحتفل به كل دقيقة من حياتنا. نحب نحتفل به كل ساعة من عمرنا وكل عملنا نقوم به إلا ونبرهن أن نحب النبي صلى الله عليه وسلم. أما إذا ننحرف ونجيبه بدعة ما أنزل الله بها من سلطان ونغالب في حب النبي على أساس أن نحبه النبي. قال الرسول عليه الصلاة والسلام إذا تحبني أسمع كلامي وأنصر المنهج بتاعي وتبع السنة بتاعي. ما قدمش أقعد في تركينا وقول سكرنا بحب الإله وجيب خرافات وجيب خزعبلات.
قال اتبعني وانصر الدين بتاعك. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، اتبعوا منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. نقرأ القرآن ولا ما نقرأش؟ أنت مش تقرأ القرآن؟ برشا سور نقرأوها، برشا آيات نقرأوها، ولكننا نمر عليها مرة كرام، وخاصة أكل قصار الصور. أكل قصار الصور هذه هي صور عظيمة وعظيمة جدا. مش ناخذ صور اليوم قصار الصور لازم تحفظها. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صلى على رسول الله. صورة عظيمة تخاطب النبي صلى الله عليه وسلم. ونعرف أن مولد النبي عليه الصلاة والسلام كان في عام يسموه عام الفيل، والبشرية قبل ما كانتش عندها تتأرخ بعام 2003 و2004 و2005 و2006، كانت تتأرخ بالأحداث. شنو الحدث الهام اللي صار في العام؟ يقولوا عام المجاعة، عام الحرب، عام دخل الماء، عام الطوفان، عام الكوليرا، عام في المرض الفلاني، يأرخوا بالأحداث. فالرسول عليه الصلاة والسلام ولد في عام الفيل، في هذا العام الذي أراد أحد النصارى وهو أبرهة الأشرم ملك اليمن وتحت إمرة النجاشي في الحبشة هدم بيت الله الحرام. هذا الحدث علينا أن نفهمه جيدا. اليهود والنصارى أهل كتاب، وكانوا ينتظرون قدوم هذا النبي الخاتم. كانوا ينتظرون ماذا؟ قدوم هذا النبي. وأهل الكتاب هؤلاء عندهم علم من الكتاب، يقولون أنه ظهور هذا النبي سيكون بين جبال فاران. وجبال فاران هي جبال مكة. كانوا ينتظرون قدوم النبي ولم يكونوا يتصورون، ما كانوش يتصوروا أن النبي الخاتم مش يخرج من بني إسرائيل. ما كانوش يتصوروا أن النبي الخاتم مش يكون من أمة من العرب ومن بني إسماعيل عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. فبعلامات يعلمونها ويعرفونها وتغيرات في الكون علم اليهود والنصارى أن هذا العام هو عام ميلاد خاتم النبيين. فكعادتهم تآمروا وكادوا وبدأوا يخططون. نظروا في مكة، عملوا عملية استقصائية في مكة، فلم يجدوا في مكة عائلة لا نصرانية ولا يهودية. شو معناه؟ معنى أن النبي الذي سيولد في مكة سيكون عربي، لأن في مكة وقتها في العادة ذاك ما فماش عائلة تسكن في مكة لا نصرانية ولا من اليهود. فعلموا أن النبي القادم وأن النبي الخاتم سيكون من ذرية إسماعيل بن الحرام. فبدأوا يتآمرون ويكيدون ويخططون. بالطبع الذين يكيدون ويخططون يجبهم يبررون الحروب بتاعهم. يجبهم يعملوا سبل للحرب، يجبهم يعملوا تعلة مش يعملوا حرب. التعلة بتاعهم مش مين؟ أنا أبرهة الأشرم بنى كنيس في اليمن سماها قريش. معنى ثم أهداف معلنة وأهداف غير معلنة. الهدف المعلن هو أنه أبرهة أعلن أنه سيمنع حجاج العربي من
أن يحجوا إلى الكعبة وأن يوجه قبلتهم إلى الكنيسة للناس أمرها، هذا مش هو يحجوا للكنيسة. أحد العرب من قبائل العرب ذهب إلى ذلك الكنيس وتغوط فيه ونطخ جدرانه بالغلط لكي تنفيذ أمرها، وهذا يمثل الأغبياء في كل زمان ومكان. هذا الشخص قد يمثل الأغبياء الذين يتصرفون تصرفات غير منضبطة وسلوكيات غير محسوبة العواقب، يتصرفون فيستغلها الأعداء ليبرروا بها الحروب الدامة. تغوط هذا العربي فزي أبرهة غاضبا وقرر أن يغزو، أن يذهب إلى مكة ويهدم هذا البيت. حجاب اليمن المكة، هذا الذي تغوط في مكة في القريش هو من أهل مكة؟ مش من أهل مكة. ايش دخل مكة في الشخص اللي تغوط في القريش؟ ولكن كما قلنا هناك مبادرات للحرب معلنة اللي هي أنه نكاية في هذا الرجل سأذهب بجيش الجراح بجيش العرورم لهدم البيت، ولكن هناك أهداف أخرى غير معلنة، والأهداف الغير معلنة هي محاولة هؤلاء قتل النبي الذي سيولد في ذلك العام. ولهذا لنقرأ سورة الفيل رب سبحانه وتعالى يخاطب من؟ هل يخاطب قريش؟ إنه يخاطب النبي صلى الله عليه وسلم يقول له ألم ترى يا محمد كيف فعل ربك؟ مش ربكم يا قريش، ومش يخاطب قريش ويخاطب الرسول عليه الصلاة والسلام. ألم ترى كيف فعل ربك يا محمد بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم مش حربهم، كيدهم الفرق بين الكيد والمكر والحرب والخداع، الفرق في اللغة العربية. ألم يجعل كيدهم في تنظيم؟ لأنهم أسباب الحرب هي أسباب معلنة وأسباب غير معلنة. الأسباب الغير معلنة هي محاولتهم قتل هذا النبي الذي علموا أنه لن يكون من بني إسرائيل. ولكن الله سبحانه وتعالى نجى نبيه ونجى بيته الحرام من الهدم. ونحن نعرف في التاريخ الإسلامي رب سبحانه وتعالى في مكة ونهى هدمت، والحجاج بن يوسف الثقفي ضرب مكة بالمشاريق. فالقضية ليست قضية بيت أراد أبرهة أن يهدمها، ولكن الهدف الغير معلن أعمق من هذا البيت هي محاولة هؤلاء القضاء على النبي في مهده قبل أن يولد صلى الله عليه وسلم. ولهذا يخاطب الله رسوله ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم ما خططوا إليه وما دبروه إليه رجعله في تضليل هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله يكيد ويخطط، والكافرون يكيدون ويخططون في الخفاء، ولكن كيد الله سبحانه وتعالى هو الذي يتحقق، وأمر الله هو الذي يعلو ولا يعلم عليه. هذا العام الذي ولد فيه النبي عليه الصلاة والسلام بعد 50 يوم، بعد 55 يوم من هذه الحرب وهذه الحادثة، حادثة غزو أبرهة الأشرم لمكة ومحاولته في الظاهر بيت هدم البيت، ولكن الهدف الحقيقي المخفي الغير معلن هو قتل كل مولود يولد في ذلك العام، لأنهم علموا وتأكدوا أن النبي الخاتم لن يكون من بني
تضع ميلاد النبي، التاريخ بتاع ميلاد النبي مش في 12 ربيع الأول زي ما صح هو المفهوم هذا، لأن العلماء اختلفوا، فاللي قال يوم 10 واللي قال يوم 19 واللي قال يوم 9. العلماء التاريخ والسيرة اختلفوا في يوم الميلاد، ولكنهم لم يختلفوا في يوم الوفاة. الوفاة يوم 12 ربيع الأول. ما نعرفوش احنا نحتفلوا بيوم الميلاد ولا نحتفلوا بيوم الوفاة، لأن يوم الميلاد غير ثابت، اختلفوا فيه أصحاب السير. واحد مباركفوري رحمه الله يقول يوم 9 ربيع الأول، معناه ابن هشام يقول يوم 12 يوم 19 ربيع الأول. لم يتفقوا على تاريخ محدد. أنا بيهمنا إيش تاريخ؟ أنا بيهمنا نحن من أتباع هذا النبي ماذا يجب علينا أن نفعل تجاه هذا النبي صلى الله عليه وسلم الذي يأمرنا حبيبنا ويأمرنا الله عز وجل، يقول لنا إن الله وملائكته يصلون على النبي. هكذا لا أنا دي ما نكملوش الآية دي ما نخفوا على ويل للمصلين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يصلون على الله. صلاة الله هي رحمة، قل كيف رب يصلي؟ صلاة الله رحمة بعباده ورحمة برسوله صلى الله عليه وسلم. صلاة الملائكة استغفار، وصلاة العبد دعاء. صل عليهم إن صلاتك سكن لهم، أي دعاء. إن صلاتك أي دعاءك سكن لهم. فصلاة العبد دعاء، صلاة الملائكة استغفار. ربنا وسعت كل شيء فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. الملائكة تستغفر للذين تابوا. صلاة الله رحمة بعباده وبنبيه صلى الله عليه وسلم. الله يقول لنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. احنا نصلي عليه، ولكن سلموا تسليما هذه ما زال ما وصلناش. سلموا تسليما، فما سلام استسلام. نقول له السلام عليك يا رسول الله في التشهد. اللهم سلم النبي صلى الله عليه وسلم، سلمه في الدنيا وسلمه في الآخرة. ولكن كذلك أن يجب علينا أن نستسلم لرسول الله، أن ننقاد لأوامر رسول الله. نصلي عليه ولا ما نصليش عليه؟ نقول محمد عليه الصلاة والسلام تمسح على وجهنا ونقول صلى الله عليه وسلم. هذا يكفي ولا ما يكفيش؟ يكفي مش نفسها وجه يكفيني ولا ما يكفيش؟ ونقول صلى الله عليه وسلم ما يكفيش يعني. قليل مش قليل أن نقول صلى الله عليه وسلم مش نسمعها ونقول صلى الله عليه وسلم 1000 مرة ولا 2000 مرة. ما يكفيش، لابد أن نستسلم للنبي صلى الله عليه وسلم، لأن من مقتضيات حكمنا للنبي هذا أن ننقاد إليه. يقول رب سبحانه وتعالى، والموضوع طويل يا أخوة الكرام واسعوا بالكم عنه. يقول رب سبحانه وتعالى فلا وربك، يقصد ربي فلا وربك لا يؤمنون حتى لا يستقر الإيمان ولا يتحقق الإيمان في قلب إنسان إلا بشرط، حتى نالوها إلا بشرط. شرطين. شو هو الشرط؟ لا يؤمنون. فلا وربك، ربي يقسم يقول فلا وربك يا محمد لا يؤمنون، لا يؤمن أحدهم حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم. لا يتحقق الإيمان في قلب إنسان إلا بها الشروط الثلاثة. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. نعترض على حكم ربي
يعجبنا ولا ما يعجبناش، نقبلوه ولا ما نقبلوش، نحاربوه ولا ما نحاربوش، أوامر الله وأوامر الرسول نعترض عليها ولا لا؟ قال المؤمن يعترضش على أوامر الله ورسوله. المؤمن ذلك الإنسان الذي إذا دعي إلى الله ورسوله الشكور يحكم بينهم، إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله يحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ليش؟ لأنهم أطاعوا الله وأطاعوا الرسول وقبلوا أن يتحاكموا وأن يحكموا الله ورسوله. أما الذين يرفضون تحكيم ربي وتحكيم الرسول وحكم ربي وحكم الرسول فيما يختلفون فيه من المعاملات وفي حياتهم، قال هذا يتحقق فيه بالإيمان ولا مازال ما تحققش؟ قال مازال ما تحققش. إذن فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لم يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ثم مرة ثالثة يسلموا تسليما وانقياد واستسلام مطلق لأوامر الله ولأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم. سيدة زينب بنت جحش رضي الله عنها بنت عمة النبي صلى الله عليه وسلم خطبها النبي بزيد بن حارثة رضي الله عنه، فسيدة زينب أخذت قالت له كيف يا رسول الله أنا ابن عمتك وابن فاطمة الأسدية وما أدراك أتزوج خادمك زيد بن حارثة؟ فنزل قول الله تعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. عندنا الاختيار ولا معناش؟ لابد أن نرضى بما حكم الله ورسوله، لابد أن نقول بأوامر الله وأوامر الرسول عليه الصلاة والسلام سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم وجاءه الوحي في غار حراء وشاهد سيدنا جبريل عليه السلام على صورته الحقيقية أول مرة وارتعش النبي وذهب إلى السيدة خديجة رضي الله عنها وهو يرتعد يقول زملوني زملوني، فهدأت السيدة خديجة من روعه ثم حملته إلى ابن عم لها اسمه ورقة بن نوفل وكان نصراني قرأ الكتاب ويعرف الكتب العبرانية وتنصر في الجاهلية وكان شيخا كبيرا. سيدة خديجة أتت الرسول عليه الصلاة والسلام بولد عمها باسمه ورقة بن نوفل، قالوا قص علي ماذا رأيت يا محمد، فقص عليه قالوا نشوف الملك من السماء وإلى آخره، فقال له هذا الناموس الذي كان يأتي بموسى وعيسى وإنك لنبي هذه الأمة ولئن عشت أو بقيت حيا لأنصرنك يوم يخرجونك قومك. رسول تعجب قال أو مخرجين وهم بيجي نهار بيخرجوني قومي أهلي يحبوني ويحبهم وعشت فيهم عمرا طويلا وملقبيني بالصادق الأمين، حتى أبو لهب وزوجته كان يحبان النبي صلى الله عليه وسلم، كل مكة كانت تحب الرسول عليه الصلاة والسلام. فتعجب النبي قال أو مخرجيهم مش يخرجوك يا أخي وقومي من مكة؟ قال نعم، ما جاء أحد بمثل ما جئت به يا رسول الله إلا عوديا. كل إنسان ينادي بالتوحيد
ويجيب يا رسول الله مش تجيبيه انت وتدعو الى لا اله الا الله الا اراه شياطين الانس والجن سيعادونه ويحاربونه. صلوا على رسول الله. الجن اخوه الكرام، الجن كانوا يسترقون السمع من السماء، وأننا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأن كنا نأخذ منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا، وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. إنها بعثة النبي، الكون أضاء ببعثة النبي، الكون أضاء بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا عندما أبطأ أو تأخر الوحي في بداية الوحي، تأخر بعض الأيام وبعض الليالي عن النبي صلى الله عليه وسلم، جاءت أم جميل زوجة أبي لهب للنبي صلى الله عليه وسلم وهي تستهزأ بالنبي، قالت له لقد تركك شيطانك أو تخلى عنك شيطانك أو قلاك شيطانك وهجرك. فنزل قول الله تعالى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، ما هجرك ربك وما قلاك وما تركك. ورب يقسم بالضحى ويقسم بالليل إذا سجى، كأنها إشارة للواقع التي كانت تعيش فيه البشرية. البشرية كانت تعيش في ليل دامس في ظلام حارق. والليل إذا سجى إذا اشتدت ظلمته واشتد ظلام الليل، ولكن كلما اشتد الظلام وكلما اشتدت حدة الظلام ايش معناها؟ راهو الفجر قريب. والضحى اللي هي الساعة اللي فيها الشمس تكون في كبد السماء. أقسم الله بالضحى والليل إذا سجى، واقع مريض كانت تعيش البشرية، تعيش في ظلام، في ضلال، في تيه، في ظلم، في فساد، في فوضى. القوي يأكل الضعيف، معناها فوضى وعالمة تسود البشرية كما نعيش فيها الآن في هذا العصر وفي هذا الزمان. فوضى أخلاقية وفوضى على جميع المستويات. نسأل الله السلامة. إذا أيها الكرام، نحن نحب النبي صلى الله عليه وسلم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك يا محمد وما قلاك. حتى الوداع ما ودعك، لأن الوداع هو يكون فراق بين الأحبة. وداع مش نلتقيه في أمان الله، الوداع إلى لقاء آخر. الوداع يكون فراق بين الأحبة والقلى. وما قلاك ربك الهجران اللي فيه كره وضغط. ولكن رب يقول ما ودعك ربك وما قلاك وما هجرك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على دين محمد، وأن يملأ قلوبنا بحب هذا النبي صلى الله عليه وسلم، الذي يقول لنا ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. لا حجة لتبدأ موجودة فيه، راه يطعم ويتبنى حلاوة الإيمان. ولما فيش هتلاقي حجات يطعم حلاوة الإيمان ولا ما يطعمش؟ ما يطعمش. واللي فيه جو اثنين وناقص واحدة، الطعمة كاملة ولا مش كاملة؟ مش كاملة. ذاق حلاوة الإيمان من وجد حلاوة الإيمان، من تتوفر فيه ثلاثة حجات: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. الرسول عليه الصلاة والسلام وربي نحبهم أكثر من كل شيء في الدنيا، من بشر عليهم حتى شيء، ومن قدوا بين يدي الله ورسوله حتى شيء.
لا نقدم دنيا ولا نقدم حكم ولا نقدم قانون ولا نقدم نظام، لأن حكمنا لله عز وجل وحكمنا للرسول. الحكم شو معناه حكم؟ حكم ما فيش طاعة وما فيش اقتداء وما فيش نصرة وما فيش احترام وما فيش توقير. ده الحكم كده مش حكم. الحكم هو أنه تصاحبه الطاعة والاقتداء. فمش إنسان يحب إنسان ما يحترموش ما يسمعش كلامه، حتى الشعب يقول تعصي الإله وأنت تظهر حبه. هذا لعمري في القياس شنيع، لو كان حبك صادقا لأطعته عليه، لأن المحب لمن يحب مطيع. نحب رسول الله ولا ما نحبوش؟ إذا نحبوش نتبعوه، إذا نحبوش ننصروه، إذا نحبوش نوقروه، إذا نحبوش نحترموه، نحترموا كلامه، نحترموا سنته، ننصر الدين بتاعه، ننصر السنة بتاعه، ندافع عن الدين الإيجابي النبي عليه الصلاة والسلام. وما هي نحن وإحنا نحارب في هذا الدين، وإحنا نحارب فيما قال الله وقال الرسول، وبعد نزعم أننا نحب الله ورسوله. حب صادق ولا مش صادق؟ مش صادق. كيفاش تحب ربي وتحب الرسول وبعد شيء كل ده الكلام بتاع الرسول هذا من يشفيه؟ والذين كفروا تعست لهم وأضل أعمالهم عليه، ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. كرهوا ما أنزل الله. الإنسان اللي يكره ما أنزل الله يحبط الله عمله. كيفاش الإنسان يقول أنا بحب ربي وبحب الرسول ثم يكره ما أنزل الله وما أنزل الرسول عليه الصلاة والسلام؟ يجي هذا ولا ما يجيش؟ تناقض يجيش. احنا نغير المفاهيم بتاعنا والراجع عن نفسنا. نحب الرسول يجب نتبع منهج بتاع الرسول، يجب نقتدي بالرسول في أخلاقه وفي شمائله وفي معاملاته، كيف كان رحيما، كيف كان حليما، كيف خاطب الناس، كيف تعامل مع الناس. تبعوا ولا ما تبعوش؟ اتباعنا للنبي عليه الصلاة والسلام مش الشكل، لا، اتباعنا وقدوتنا الرسول عليه الصلاة والسلام. قدوتنا أن كما قال النبي عليه الصلاة والسلام كل يدخل الجنة إلا من أبى وشرب شراب البعير. قالوا يا رسول الله فما شكون يحبش يدخل الجنة؟ قال شكون فما شكون فينا ما يحبش يدخل الجنة يا جماعة؟ فما قال شكون يزيد يقول أنا ما يحبش يدخل الجنة؟ كلنا يحبون يدخل الجنة. قال شكون اللي ما يحبش يدخل الجنة يا رسول الله؟ قال من أطاعني، اسمه من أطاعني، من سمع كلامي الذي يفرز في طاعة ولا يفرز ياخذ كله ولا يبدا يطيعه في حويجه وما يطيعوش في حاجات. نسمع كلامه في كل شيء ولا نسمع كلامه في حويجات ولا نسمع كلامه في حاجات اخرى؟ بتولي حاجات اوامر بتاع الرسول تمس الاقتصاد وتمس السياسه وتمس المعاملات وتمس الحياه. لا افضل لا، الدين ما يدخلش الحياه. اما شكلوا العصيده وزرعته ويجيبوا ناس تشرح وتغني ست قلق سبحان الله. خدمنا بحاجه وحاجه من المشركين نبيعوا حاجات واشياء ما نبيعوهاش. الرسول تكلم في الاقتصاد، تكلم في السياسه، تكلم في الحرب، تكلم في السلم، تكلم في القضاء، تكلم في الحاكم والمحكوم، نظم علاقه المجتمع، علاقة الزوج بزوجته، وعلاقة الأب بابنه، والأخ مع أخيه، والجار مع جاره، والحاكم مع المحكوم. فيسمع كلامه في حاجات وما يسمعش كلامه في حاجات أخرى. ولا ليلة من الليالي بتاع العام قال شنو قال هذا؟ نحتفل بمولد النبي. إذا نحب نحتفل بمولد النبي نحتفل بمولد النبي كل لحظة من حياتنا. احتفالنا بمولد النبي هو دليل واضح أن نحب النبي، وحبنا للنبي هو يمثل في اتباعه منهجه، في
احترامه وتوقيره، في الدفاع عن سنته وعن منهجه، في نصرة دينه. يجيش واحد يقول كذا نحب النبي ونشوفوها المليون في القروان ولا في مجالس بتاع شطحات وبتاع قصائد ومديح، ثم غدوة نلقاه مع الذين يحاربون سنة النبي ويحاربون القرآن والسنة ويرفضون كلام الله عز وجل. تبتدأ وحده تحبوا النبي ولا تحبوش، ولا تحبوا دين على كيفكم انتم، تحبوا دين على كيفكم انتم، تحبوا الدين يدخل في اشياء وما يدخلش في اشياء اخرى. هذا الدين مش بتاع النبي، هذا ليس دين الله عز وجل، هذا دين بتاعكم انتم عملتوه، هذا ليس دين الاسلام. الاسلام هو ذلك الدين الذي قال قل ان حياتي ومماتي لله، ان صلاتي ونسكي وحياتي ومماتي لله رب العالمين. كل حياتي نعيشها هي اقرأ باسم ربك الذي خلق، اقرأ باسم ربك الذي خلق. فمن يقول نقرأ لكن مش بسم الله، بسم الله دي محور، مش دخل ربي في كل شيء. قال واحد في ربي سبحانه وتعالى يحب يكون إله في السماء ويحب يكون إله في الأرض زادة برجع لي نقول أنا ربي إله في السماء، هو اللي ينظم الكواكب، هو اللي ينظم القمر والشمس والريح والمطر والجبال والبحار، لكن مش ربي يقول لي إله في الأرض ينظم لنا حياتنا احنا. نقول ولا ما نقولوش؟ قالوا ما نقولوش، نقول نظم حياتنا وحدنا. ما يقول الإنسان هو الله، شد الراس الله ما عادش الله في الأرض ما يحبوش لأن الله يكون هو إله في الأرض. ورب سبحانه وتعالى يقول وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، يأكد عليه. رقيب هو الإله في السماء إله كذلك في الأرض. تقبلوا ألوهية ربي في الأرض ولا ما تقبلوش؟ برشا الناس قالوا ما تقبلوش. نقبلوا ألوهية ربي في السماء ولكن مش يكون ربي إله كذلك في الأرض، هذا غير مقبول. هذا كلام، هذا يجوز. شكون من الإله في الأرض؟ قال الإله في الأرض هو الإنسان الذي يشرع ويحط قوانين الأمم المتحدة وما اتفق عليه المجتمع الدولي والمنظمات العالمية والمنظمات الحقوقية والقرآن بتاعنا ولا من أهل الأمم المتحدة وما تتفق عليه البشرية هو الإسلام وينه؟ شاء رب الإسلام ما عادش فهم الإسلام، فالإسلام والقرآن بتاعنا ولا الأمم المتحدة وما تتفق عليه الأمم المتحدة والقوانين التي تنبثق من هذه الأمم المتحدة وما يتفق عليه ما يسمى بالمجتمع الدولي. وربي وين والقرآن وين؟ قال ما عادش عنده الحق مش يتحكم فينا في القرآن. نتحاكم إلى الطاغوت ولا حول ولا قوة إلا بالله. عذرا لك يا رسول الله، عذرا نحن نعتذر برسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لأنه الأمة الإسلامية أصبحت تتحاكم إلى الطاغوت ولا تتحاكم إلى أمر الله ورسوله. ورب يقول لنا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. بقيتوش الآيات ما تعرفوهاش الآيات يا من تشرعون يا من تضعون القوانين، غابت عليكم الآيات. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك، مش يحكموا الأمم المتحدة، يحكموك يا محمد يا رسول الله. محمد شكون هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله برسالة من عنده وبمعجزة خالدة. نؤمن به ولا ما نؤمنش به، نحبوه ولا ما نحبوش، كان نحبوه علينا بالاقتداء به، علينا باتباعه واتباع منهجه. إذا ما نحبوش فعلينا أن نحارب دينه ونحارب منهجه وأن نتخلى عن كل ما قال هذا النبي صلى الله عليه وسلم.
فماش حالة كان حلال. فما حالة انت نحبه ونتبعوه ما نتبعوش معناها ما نحبوش. فما حالة ثالثة تحبوش، يا إيمان يا ما فماش إيمان، يا حب يا ما فماش حب. فما حب وشوية حب وشوية كره فما يجيش، يا نحبه يا ما نحبوش. نحبه ونحقره ونحترمه ننصر الدين بتاعه، ننصر المنهج بتاعه. إذا ما ننصرش الدين بتاعه، ما ندفعش على الدين بتاعه، ما ندفعش على التشريع بتاعه، فأنا معناها أنا ما نحبوش. الشيخ سمعني الشيخ سمعني. يقول الله عز وجل احنا مسلمين وفما مليار واش من مصر اللي حق القرآن في أمريكا. ايش كان رد الفعل بتاع المسلمين؟ شو عملنا معاه؟ اسكت حسبناه، عملنا مع رد الفعل ما عملناش. يعني احنا خايفين الرسول صلى الله عليه وسلم، هذا المفهوم. احنا ما عملناش اللي وصل به الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول رب سبحانه وتعالى في سورة الحجرات، بداية سورة الحجرات: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. قرناها هذه الآية ولا ما قرناهاش؟ يا من تشرعون للمسلمين، يا من تضعون القوانين للمسلمين، قريتوا الآية هذه ولا ما قريتوهاش؟ لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهل بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. النبي ده موجود معنا، انتقل إلى رحمة الله. كيف لا نرفع أصواتنا فوق صوت النبي ورسول مش وحدنا؟ عندك رأي أنت، يجب عليك أن لا تقدم رأيك على رأي رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا رب الرسول ورب يقول رأي ويقول حكم، ما تجيش تقول أنا لا عندي حكم آخر، ما تجيش تقول أنت أنا عندي رأي آخر وتبجل رأيك وتقدم رأيك على حكم ربي سبحانه وتعالى. هذا من إنسان رفع صوته فوق صوت النبي، رفع رأيه وفضل رأيه وعقله فوق حكم الله ورسوله. ورب يقولنا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهل بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم. الحالة هذه تؤدي إلى إحباط الأعمال. إحباط الأعمال اللي نعملها كلها تمشي هباء منثورا. نعرف الأخوة الكرام، نحبوا الرسول ولا ما نحبوش؟ مش نشربها وناكلوا العصيدة. العصيدة ماشي حرام في ذاتها، ماشي حرام، ولكن نحبوا ناكلوا العصيدة كل يوم، كل دقيقة، كل لحظة، ونفرح برسول الله كل لحظة من حياتنا. ما نتفكروش الرسول عليه الصلاة والسلام بسويعة في العام. يستحق لنا الرسول مش تفكروه سويعة في العام؟ لا إله إلا الله. بالله يا أخي الكريم، دولا تخرج أنت دولا من الجامع، تخرج ويعطيك الرسول عليه الصلاة والسلام ويؤمرك وينهاك. تطيع ولا ما تطيعش؟ تسمع كلام ولا ما تسمعش؟ تسمع كلام تجي تقول له لا ما نعملش. احسب الرسول بحياتك. الرسول يأمرك ما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عنه فانتهوا. كيفاش انت تخالف كلام رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني ومشوش فقد أبى. ما حبش يدخل الجنة واحد بإرادته، اللي يسمع كلامي دخل الجنة، واللي ما حبش يسمع كلامي راه ما حبش يدخل الجنة بإرادته برغبته. حتى فرض عليه الشيطان، فرض علينا راه الشيطان مش نهار يتفرغ لنا.
الشيطان مش يجي يوم يعطيه ربي الميكروب ويقول له اخطر في جماع جهنم. وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم عيدتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني على اليوم في ابليس. كل شيء ابليس، كل شيء الشيطان، كل شيء جرة الشيطان. فلا الشيطان مش يقول لكم فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي اني كفرت بما اشركتمون. لا اله الا الله. نحب الرسول ولا ما نحبوش؟ اذا نحب الرسول يا اخوتنا الكرام كما قلنا نتبعوا المنهج بتاعه، ندافعوا على سنته، ندافعوا على الدين، ندعو الى دين الله عز وجل. مش الرسول يقول بلغوا عني ولو آية؟ قديش بلغت من الآية يا مسلم؟ قديش بلغت من الآية الجارك، الولدك، الولد عمك، اخوك، صديقك، زميلك في العمل؟ قديش بلغت ولا ما بلغتش؟ ما بلغتش. عليش هتعمل في الدنيا هي كيف مش تخرج من الدنيا هي مش تهز معاك الفلوس والسيارات والتجارة، مش تهز معاك العمل بتاعك، المال والجاه والسلطان والجاه والقصور مش تخليها بالوقفة، مش تهز معاك. لا مش تهز معاك، مش تهز معاك العمل بتاعك. ايش عملت؟ ماذا قدمت لحياتك غدا، حياتك الحقيقية؟ يا ليتني يقول يا ليتني قدمت لحياتي. إلهي حياتي نخرج لأن دي هي حياتي الحقيقية. يا ليتني ما يقول تقول يا ليتني قدمت لحياتي، مش يحكي عن حياة هذا هو يحكي عن حياة الأخرى، لأن هذه حياة دنية وحياة قصيرة. أما الحياة الحقيقية هي الحياة الأخرى. ايش قدمنا احنا الحياة الأخرى؟ حبنا للرسول فيما يتمثل. اسأل روحك وجاوب روحك سؤال بسيط، قول انا شنو الدليل اللي عندي ماشي مقدم رب سبحانه وتعالى في يوم من الايام، الدليل اللي يثبت اني انا بحب الرسول عليه الصلاة والسلام. عندك دليل ولا ما عندكش؟ اذا ما عندكش دليل لا تستهزئ. بادر بالعمل الصالح، بادر باش تراجع نفسك، ازرق قبل ما يفوت الوقت، قبل ما تأتي المنية، وقبل ما يأتي الموت بغتة وينادي الإنسان رب ارجعوني أعمل صالحا فيما تركت. أو الإنسان يموت أو يندم يقول يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، يا حسرة، يتحسر الإنسان على كل الأوقات اللي عداها في اللغو وعداها فيما لا يفيد، وخاصة إذا عد حياته وهو بعيد على بيت ربي وبعيد على منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتحسر ويعض على أنامله ويعض أقاربه على يديه، يقول يا ليتني كنت ترابا. يتحسر الإنسان. عندك فرصة يا إنسان، قدامك مسك حي وزلت الروح موجودة في الجسم هذا، وزل عندك الوقت. بادر، أسرع إلى التوبة وأسرع مش تصلح الوحد قبل ما يأتي ملك الموت. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة. إذا الأخي الكريم، حبنا للرسول عليه الصلاة والسلام حبنا يتمثل في الاقتداء بمنهجه، بالدفاع عن سنته، بالدفاع عن دينه، بالدعوة إلى دينه، بالاقتداء به صلى الله عليه وسلم، بالتسليم لأوامره والانقياد له سبحانه صلى الله عليه وسلم. لكن الآية القاسمة بتقسم الطحر نعرفوها، حفظناها ولا حفظناهاش؟ آية الإنسان كي يقرأها يجب يتوقف، يكون يعمل في برشا حاجات يجب يوقف. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم
تخشون كسادها ومساكن ترضونها. 8 حجات هكذا، 8 حجات. إذا 8 حجات هم أحياء على الحق مش نحبهم ونسعاهم ونخدم من أجلهم، لكن إذا 8 حجات أحب إليك تفضلوهم وتبجلوهم على الله وعلى رسوله وعلى جهاد في سبيله، فانتظروا الوعيد من الله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لا إله إلا الله. هذه نعم نعرض الأوائل مساجد ما يطلقونكمش كي نعرض نقرأ الآية الشيخية ذاك الأولية تعاود برشا تعاود خلينا نعاود إذا أنت تفهم في ساعة خليك يصير نعاودوها برشا مرات حتى نحن لازم نعاود برشا مرات ويجعلني من نستوعب وأتدبر كلام الله عز وجل. الإمام أحمد بن حنبل كان عنده تلميذ، والتلميذ هذا يجيش في الصباح من اهتاها ناقص نوم، فسأل عليه قالوا نام الله ببارك يتهجد يقرأ القرآن كله في الليل. فعيد قالوا يا بني اقرأ القرآن وكأنك تقرأه عليه. اقرأ القرآن الليلة في الليل وحط المصحف أو أقرأ وحطي احسب لي أنا قدامك تقرأ علي في القرآن. فذهب التلميذ جاء وضع الصباح قالوا أشربت، قالوا يا إمام أنا قريت البقرة والنساء وآل عمران وكملتش. قالوا اليوم تقرأ القرآن وكأنك بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأنك تقرأ القرآن أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء وضع الصباح قالوا اشتريت لنا، قالوا بفضل جزء. قالوا لي أقرأ القرآن وكأنك تقرأه بين يدي الله عز وجل. جاءوا القدوة قالوا اشتريت، قالوا يا سيدي ما فوتش سورة الفاتحة صلى الله عليه وسلم، ما فوتش سورة الفاتحة نقرأ ونعود ما زلتش نخرج من سورة الفاتحة. علاش؟ لأن الإنسان يتدبر كلام الله عز وجل، وكما قلنا يتفاعلوا مع القرآن والخطير القرآن يثمر. مش فاكر نقرأ القرآن ولا نفهموش ولا لا أتدبر القرآن، نقرأ نمر على الآية والآيتين ونقرأ السورة والسورتين ونبدأ نحسب اليوم قرينا 20 حزب واليوم قرينا 30 حزب. مش فايدة لما تشتري الفايدة أشفهم، الفايدة استطبقت، الفايدة ماذا استفدت من كلام الله عز وجل. يعني كل ما نقرأ القرآن لأنه معجزة الرسول. شو المعجزة بتاع الرسول؟ ونعرف أن كل رسول ربي يبقى معاه كتاب ومعجزة. هكذا سيدنا موسى ربي يبعث معاه التوراة، وش هي المعجزة بتاعه؟ العصا التي انقلبت إلى ثعبان، واليد التي أدخلها إلى جيبه فخرجت بيضاء من غير سوء. وين هي العصا بتاع سيدنا موسى؟ الباقيات. وين اليد بتاع سيدنا موسى؟ الباقيات. وين التوراة بتاع سيدنا موسى؟ الباقيات. من حرمت سيدنا عيسى ربي أعطاه الإنجيل وأعطاه بالآية والمعجزة إحياء الموتى وإقامة الأكمه والأعمى والبصير. اللي حياهم سيدنا عيسى ومشى وعاضوا مات، اللي بنهم سيدنا عيسى ومشى ومات. ولكن النبي عليه الصلاة والسلام يوم خير خلق الله أعطاه ربي كتاب ومعجزة. الكتاب هو القرآن والمعجزة هو القرآن، والقرآن ومعجزة النبي صلى الله عليه وسلم باقية إلى يوم القيامة. معجزة النبي تموت ولا ما تموتش،
ماتت مع النبي عليه الصلاة والسلام كما مات مع موسى ويد سيدنا موسى، وكما ماتوا الذين أحياهم سيدنا عيسى. معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم باقية إلى يوم القيامة وهي بين أيدينا. الكتاب هذا هو معجزة الرسول، علينا أن نقرأه بتدبر إخوة الكرام، نفهم كتاب الله عز وجل، نحاول أن ننزل هذا القرآن على واقعنا وأن نستفيد من كلام الله عز وجل. ما نكتبش نحبوه على رسول الله، نحبوه ولا ما نحبوش، ونحبوه ولا إذا عليك أن نقتدي به. إنك بينك المستهزئين، هناك من يستهزئ برسول الله صلى الله عليه وسلم، هناك من يستهزئ بالقرآن الكريم، هناك من يستهزئ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. إنك كفيناك المستهزئين الذين يسخرون من الذين آمنوا. إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. إذا إخوة الكرام، نحن في علاقة بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. العلاقة هذه إذا نفعلوها، إذا ما نفعلوهاش ما نستفيدوش منها حتى شيء، ما تزيدنا حتى شيء. حكمنا للنبي عليه الصلاة والسلام ما يلزموش نكون حكم بتاع قصائد وعصائد، هذا مش حكمنا للنبي صلى الله عليه وسلم هو في اتباع منهجه، فالاقتداء به. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الذي كان يرجو الله، الذي يرجو الله والذي يرجو لقاء الله عز وجل ويؤمن باليوم الآخر يوم يقف بين يدي الله عز وجل، يقتدي أو يتخذ أسوة له شكور الرسول عليه الصلاة والسلام. أسوتنا قدوتنا هو رسول الله عليه الصلاة والسلام. مش فالحين كان في بعض القصائد صلى الله عليه وسلم وجلد النبي وقصائد من هنا وهناك وتقتضي ونقتصر على ذلك. هذا هو حكمنا، وتنتهي الحفلة وينتهي المجلس وكأن شيئا لم يكن، ونخرج من الجامع ونرجع من كنا نخوض ونلعب ونستهزئ بآيات الله عز وجل ونخوض مع الخاضعين، وبعد ما نخوض عن كنا نحتفل بمولد نبينا صلى الله عليه وسلم. عن أي نبي تتحدثون؟ لولا النبي كنتم تحتفلوا به. الرسول عليه الصلاة والسلام سموهن عن النبي، شكوروا عن النبي. الرسول عليه الصلاة والسلام رسول ما خرجتمش احتفلوا بمولد بتاعه، قالوا تتبعون اقتدوا به، اطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل اطيعوا الله والرسول، فإن تولوا إن خالفوا وإن رفضوا طاعة الله ورسوله. رب يختمها الآية بايش؟ إن الله لا يحب الكافرين الذين رفضوا طاعة الله ورسوله. هذا القرآن، هذا كلام الله عز وجل. قل اطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. نحن نقتدي برسول الله ولا ما نقتديش به، نحبوه ولا ما نحبوش. لابد أن نحدد، كل واحد يحب يسلم نفسه. ما نخرج من الشارع هذا إلا نسلم روحي، نحب الرسول ولا ما نحبش. ايش عملت لدين الرسول؟ ماذا قدمت لهذا الإسلام؟ ماذا قدمت لدين الله عز وجل؟ قديش من أمرك به الرسول وأطعته؟ قديش من نهي انهاك عليه الرسول عليه الصلاة والسلام وانتهيت؟ وشفنا في الآية في الخطبة بتاع الجمعة، هي خطبة آية عظيمة. ألم يأتي للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها كما يحيي الله الأرض الميتة، فإنه يحيي هذه القلوب القاسية الميتة بذكر الله عز وجل. ايش هي ذكر ربي لم يحيي قلوبنا؟
وبعيدة عن منهج الله ورسوله. ألم يأتي للذين آمنوا مثل الرقب ولا مثل بكري حان أو لم يحن فايش استناه؟ ألم يأتي للذين آمنوا أن تخشع قلوبنا بذكر الله، أن نخضع لأوامر الله، أن نستسلم لأوامر الله، أن ننقاد إلى أوامر الله عز وجل، أن نكون عبادا لله طائعين لله عز وجل. فايش قاعدين نستناه؟ نقروها الآية هذه ولا ما نقروهاش؟ ندبروها ولا ما ندبروهاش؟ الفضيل بن عياض وهو أحد الصالحين وكان قبل أن يصبح من الصالحين يقول: كنت على موعد مع جارية كنت أعشقها ولقد توعدت معها بالليل، فتصورت في ليلة من الليالي السور يشيرها دارها الجارية هذه، فأنا أتصور السور، أنا طالب شوف الجارية هذه اللي يعشقها، وقال بسمع واحد يقرأ في القرآن، بسمع واحد في الليل يقرأ في القرآن بصوت مرتفع. ألم يأتي للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله؟ قال فرجعت قلت: آن يا الله، آن يا الله. وكان الفضيل بن عياض في ثنية ولا الفضيل بن عياض وما أدراك ما الفضيل بن عياض. صلوا على رسول الله. علاش القرآن يغيرهم من نسلهم؟ وعلاش القرآن يخليهم كانوا ماشيين في ثنية يبدلهم الثنية بتاعهم ويقلب لهم حياتهم؟ علاش ما قلبناش حياتنا؟ شنو ما غيرناش حياتنا؟ شنو ما غيرناش السلوك بتاعنا؟ شنو ما غيرناش المعاملات بتاعنا؟ شنو ما غير فينا حتى شيء القرآن؟ وأنا نقرأ فيه ليل النهار ونسمع فيه ليل النهار، ولكن ما عنده حتى تأثير على القلوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله. القلوب أصبحت قاسية أكثر من الحجارة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ندعو بالدعاء. الرسول كان يدعي ويكثر من الدعاء: يا مثبت القلوب ثبت قلبي على طاعتك، يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك. لأن الله يحول بين القلب وبرده. القلب راه مش ملك يا بشر، راه القلب هو الجسم، البرغة الوحيدة اللي انت ما تحكمش فيها. تحكم في ايدك وتحكم في ساقك وتحكم في عقلك وتحكم في جسمك بكل. لكن القلب بين اصبعين من اصابع الرحمن يقلبه كيفما يشاء. نسأل الله أن يثبت هذه القلوب على محبة نبيه وعلى اتباع دينه وعلى الاقتداء برسوله وعلى التشبه بمنهج النبي صلى الله عليه وسلم. نحب نخرج من المجلس الطيب المبارك واحنا عندنا روح جديدة، نحاول نخليه هالجلسة هذه تغير حياتنا. نحاولوا أن هالجلسة المباركة هذه تخلينا نراجع علاقتنا مع هذا الرسول صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث المقام المحمود الذي وعدته. رضينا بالله عبدا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. لما نعود نقرأ الآية كنا يقول الله عز وجل: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وكذلك يقول الله عز وجل: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى
ونصله جهنم وساءت مصيرا. ومن يشاقق الرسول يذهب إلى الشق الآخر ويعادي الرسول وينتمي إلى الشق المعادي للرسول ولدين الرسول عليه الصلاة والسلام. ومن يشاقق الرسول ويتبع من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين قال نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. نسأل الله العلي القدير أن يثبتنا على حب النبي صلى الله عليه وسلم. حبنا للنبي نختصره إخوة الكرام، حبنا يتمثل في اتباعه، توقيره، احترامه، عدم رفع الصوت بين يدي الله ورسوله. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. هذا الرسول علينا أن ننصره لتعزروه ولتوقروه وتنصروه وتنصروا دينه وتنصروا شريعته. هذا الحب فايش يتمثل؟ حبنا للنبي عليه الصلاة والسلام يتمثل في اتباعنا للنبي صلى الله عليه وسلم واتباع منهجه والسير على طريقته والاقتداء بهديه صلى الله عليه وسلم والسير في طريق الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نسأل الله العلي القدير أن يثبتنا على طاعته وأن يثبت هذه القلوب على دينه سبحانه وتعالى. نسأل الله العلي القدير أننا استطعنا أن نصلح بعض المفاهيم لحبنا للنبي صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله كل إنسان يسأل سؤال يحاول يجاوب عليه، أنا نحب النبي ولا ما نحبش. بعد ما نقرأ العصيدة مساج كلوا العصيدة، ولكن بعد ما تقرأ العصيدة اسأل روحك تحب النبي ولا ما تحبش. كان تحب النبي لازمك تتبعه تقتدي به وتتبع المنهج بتاعه وتحب الشريعة بتاعه وتحب القوانين بتاعه وتحب السنة بتاعه وتنصر الدين بتاعه وتنصر القوانين بتاعه. وإذا ما تعملش هذا كله راك ما تحبوش، تاكل العصيدة ولا ما تاكلش، قول حتى 20,000 عصيدة. هذا يعني أنك لا تحب النبي. قل إن كنتم تحبون الله فالطريق اللي مش توصلنا لمحبة ربي سبحانه وتعالى قد تجد اثنية واحدة، هي في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. إذا نحب ربي يحبنا منين الشيء الثانية اللي ناخذها؟ الثانية هي اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم حب فينا ربي سبحانه وتعالى إن كنتم تحبون الله، يقول لكم حبوا تتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. تبعوا شو؟ الأمم المتحدة والقوانين الدولية والمواثيق الدولية ولا تبعوني رسول عليه الصلاة والسلام. تبعوا الرسول عليه الصلاة والسلام في كل ما أمر به في شريعته وفي قوانينه وفي دينه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. تنادون حب الله عز وجل ويغفر لكم ذنوبكم. شو بيحبش ربي يحبه وربي يغفر له ذنوبه بتاعه؟ فما قال فما مع الأسف الشديد اللي هو اللي بيحبش يتبع النبي صلى الله عليه وسلم، الذي يرفض اتباع منهج النبي عليه الصلاة والسلام ويعادي في كثير من الأحيان يعادي شريعته ويعادي دينه ويعادي منهجه ويسخر ويستهزئ بسنته. قال هذا يحب ربي ولا يحبش؟ يحب ربي يحبه ويحب ربي يغفر له ولا يحبش؟ هو ما يحبش بإرادته. كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام كلكم يدخل الجنة إلا من أبى وشرد شراد البعير. قالوا ومن يأبى يا رسول الله؟ شكون اللي يحبش يدخل الجنة؟ شكون اللي يحبش ربي يحبه؟
شكون اللي ما يحبش ربي يغفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر؟ قال بل أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. نسأل الله العلي القدير أن يوفقنا إلى ما يحب ويرضاه، وأن يجمع شملنا ويؤلف بين قلوبنا، وأن يوحد صفوفنا، وأن يرحمنا برحمته التي وسعت كل شيء. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما علمنا وما لم نعلم وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله غيرك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كن لنا يا رب جارا لنا من شر خلقك كلهم أجمعين. أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يبغي علينا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.